مش محتاج تدفع فلوس باش تهكر بلاي ستيشن 5. الموضوع سهل وبسيط. تعال معي. جاي وقت نطلع نسخة الإطلاق من تحت الزلاز. كنت داسها لوقت زي هذا، عدلها تعديلة مليحة بأجمل باقة ألعاب وعرضها في السوق. النسخة هذه آخر تحديث درته لها 10/20. على فكرة طريقة التهكير الحالية سلسة وما تحتاج تراجع 50 دقيقة. تبع معي خطوة بخطوة، الموضوع سهل وما تحتاج تصرف عليه فلوس. أول شيء صديقي تأكد من أن نسخة النظام في جهازك ما بين ال9 صفرين و12 صفرين. كيف تعرف؟ تمشي للسيتنج وبعدين تمشي للسيستم واختار الكونسول انفورميشن، ومن بعد الداش تعرف رقم نسخة النظام يلي عندك. الخطوة الثانية توقف تحديثات النظام من السيستم سوفتوير ابديت، الاثنين سكرهم. بعدين ترجع للقائمة الرئيسية للسيتنج وتمشي للنتورك وتربط جهازك على الشبكة متاعك وتدخل الباسورد. واول ما تربط الشبكة على جهازك تضغط على زر الاوبشن من يد التحكم وتختار ادفانس سيتنج وتنزل للدي ان اس وتغيره من اوتو لمانوال وتدخل هذا الدي ان اس. هذا الدي ان اس عنده زوز وظائف: يمنع جهازك من الوصول الى شبكة بلاي ستيشن، ويحولك على موقع عن طريقة تقدر تعدل جهازك. وما تعدلش على هذه الرسالة واستمر. توا ترجع لقائمة الاعدادات الرئيسية وتمشي للجايد اند تيبس فوق وتختار اليوزر جايد. بعدها توافق على السيرتيفيكيت. من الصفحة اللي طلعت تختار سلوب كيت وتضغط على الايكون جوردي وتختار الجيل بريك. ثواني بس جهازك يتعدل وتفتح لك صفحة فيها مجموعة أدوات. حاليا نختاروا منها أداة واحدة يلي هي البيلود مانجمنت تولز. البيلود فيها هلبة أدوات تحتاجهم، تو نشرح عليها بالتفصيل في فيديو تاني. لو كان عندك فايلات على يو اس بي فعل هذا الخيار، ولو ما عندكش خش للمانجر بيلود. هنا تلقى هلبة أدوات في السحاب. ومن اللودرز حمل الويب كيت اوتو لودر، هذا يفعل لك التهكير والبيلود مانجمنت بضغطة واحدة، يعني حسهل عليك كل شيء. بعدين حمل النانو دي ان اس، هذه الأداة تحمي جهازك ان تخش على شبكة بلاي ستيشن. وبعدين تخش على سيستم اند جيل بريك وتحمل الكيستاف لايت، وهذه اهم أداة، من غيرها ما تقدرش تخدم اي لعبة. في أداة تانية اسمها شادو ماوت بلس، هذه الأداة تكشف على ألعاب بلاي ستيشن 5. الفكرة ان في فرق بين ألعاب بلاي ستيشن 5 والبلاي ستيشن 4. بلاي ستيشن 4 يسموا فيهم فيك باكج، تقدر تحملهم من الديباج سيتنج. ألعاب بلاي ستيشن 5 حاليا مختلفات شوية، فتحتاج هذه الأداة لكشف عليهم. تو نشرحها في قصة تانية أو فيديو تاني. بعد ما حملنا الأدوات اللي نحتاجوها تمشي للأوتو لود وتختار الأدوات يلي تبقى تخدم بمجرد تشغيل البيلود مانجمنت. يعني أول ما تشغل البرنامج الكي ستاف والنانو دي ان اس والشادو ماوت بلس يخدموا على طول من غير ما تفعلهم انت بروحك. تو نخدموا الويب كيت اوتو لودر، حيحمل الكاش متاعه وبعدين يبدأ يخدم من غير انترنت. الفكرة الويب كيت اوتو لودر حيفعل الثغرة وبعدين يفعل البيلود مانجمنت يلي حيفعل الكيستاف لايت والنانو دي ان اس والشادو ماوت بلس كلها مع بعضها بضغطة واحدة. وهيك مبروك عليك التهكير صديقي. الموضوع سهل وبسيط. عاود الفيديو اكتر من مرة، حاول تتبع واخدم بيدك تعلم. تقدرها يا صقر. تشاوي.